الفترة السابقة. المزيد في تقرير الأخضر النوالي من مراكش. استفاقة ملحوظة سجلتها الأندية المغربية في المسابقات الكروية الإفريقية. ثلاثي الكوكب المراكشي الفتح الرباطي والوداد البيضاوي تجاوز الكثير من الخطوط الصعبة على صعيد الكاف وعلى مستوى رابطة أبطال إفريقيا، وهو ما خلف الكثير من الانشراح لدى الأوساط المعنية. المقابله هذه ما كانش شويه صعيبه. اول حاجه كان هذا الكاليفيكاسيون للجماعه العريضه. الحمد لله مشينا عازمين باش نحققوا واحد النتيجه ايجابيه تاتى لنا ذلك. احنا فرحانين بهذه النتيجه هذه قدام الجمهور ديالنا، وكنحمد الله ونشكروا من الجمهور اللي ساندنا، هذه اهم حاجه لينا، وكنتمنوا من الله نتكونسونطراو على الشامبيونا هي الاهم. الكرة المغربية التي عاشت تراجعات مؤلمة في الأدوار الإفريقية باتت أنديتها تشق طريقا أفضل وتفهم أكثر حسن تدبير المباريات الإفريقية، وهو ما أنتج الكثير من التطلعات. عموما ففريق الوداد البيضاوي اكيد انه غادي يمشي بعيد على مستوى اصوات الابطال الافريقيه، بحكم ان الانديه القويه نزلت تتشارك الان في كاس الكاف، وفريق الفتح الرباطي اكيد انه غادي يمشي بعيد. بالنسبه لفريق الكوكب المراكشي يعني تساؤلات كثيره مطروحه هنايا، ممكن انه يمشي، ولكن الدوري الوطني الاحترافي واخد ليه يعني من الوقت ديالو اكثر باش يبقى ضمن فرق الصفوه. عديد الآفاق ترسمها الكرة المغربية في الخارطة الإفريقية، وهي آفاق تتطلب استمرارا في الجدية والواقعية وفهم المنافسين. الصحوة الجديدة سيكون لها ما بعدها. الأخضر نوالي بي سبورتس، مراكش. أصدرت هيئة التحكيم الرياضي في تونس أو ما يعرف بالكناس حكما يقضي بإبطال قرارات الجمعية العمومية الأخيرة لاتحاد الكرة التونسي، وهو ما خلف حالة من الاحتقان في الشارع الرياضي، فيما عبرت